السلام عليكم، سفيان ميماتي معكم من مدينة الأربعاء. ناس الأربعاء المحترمين، اليوم رانا الجمعة 27 سبتمبر. على بالكم normalement راني في مقام الشهيد في الطلعة تاع تاشت، الشهيد واد في البوعلام. شوفوا تبعوني، يا عندي رسالة للمسؤولين الأمنيين تاع الأربعاء، الدرك الوطني. شوف راهم يجوا هنايا يسكروا، يقعدوا جماعات اشرار هنايا. شوف راهم يجوا يقعدوا هنايا، كيما على بالكم انا المواطنين يعيطوا لي نجي. شوف هذه كانت فيها ال barreaudage كاع سرقوه، شوف ال barreaudage كاع سرقوه. شوف كان كاين barreaudage هنايا، نحاوه كاع ال barreaudage. شوف وهادو اليامات بالك تلقاهم نحاو الباب هذه باعوها، هادو صحاب اللي يسرقوا الحديد. شوف مازال غير الباب برك. شوف barreaudage كاع نحاوه. وتبعوني زيدوا تشوفوه، ردوها décharge هنا. شوف رائحة كريهة. البلدية ماذا بيا تعاودوا ديروا له un autre barreaudage صحيح وغلقوه احتراما للشهيد هذا. ورجال الامن مرة مرة ديروا دورية هنا. شوف معمره شراب هنا. شوف شوف الناس هذه ما تخافش ربي، والله ما تخاف ربي، ما لقاو وين يسكروا. شوف دايرينها وكره هنا في الليل. قال لي واحد، قال لي يقعدوا في الليل هنايا. شوف على بالكم وين راني. بارطاجيو لي الفيديو تاعي يرحم والديكم. لازم جميع عصابة اشرار يريحوا، نكشف لهم المخابئ تاعهم هكذا باش يبطلوا شوية. شوف رائحة كريهة ما تقدروش تتصوروا الريحة وين راني قاعد هنا، اقسم بالله. شوف هادو راهم دايرينهم مور الشجر هنا، دايرينهم des tickets هكذا. هذا على حساب الناس اللي عندهم الاراضي هنا. قال لي عيينا معاهم، عيينا معاهم يا ميماتي. عيط لي دوك واحد، قلت له ولا غير نروح نشوف. شوف رائحة كريهة، يرحم بابك الزبل يرموه هنا يا عباد الله، رائحة كريهة. شوف المهم بارطاجيو لي الفيديو هذا يرحم والديكم. شوف ولازم الدولة تعاقب هذو اللي راهم يسرقوا الحديد. شوف barreaudage كاع داوه. شوف السناسل اللي كانوا لهيه، شوف barreaudage كاع داوه. شوف بارطاجيو لي الفيديو تاعي يرحم والديكم، ميماتي معكم. ونزيد نعاود لكم، انا ما نديرش les vidéos من راسي، يعيطوا لي مواطنين وما نتكبرش عليهم، نجي ندير. لو كان ما نديرش يقولوا لي ولا دير هذه وما ديرش هذه هكذا. ماذا بيا هكذا. شوف وديروا تحقيق مع هذا اللي دار هذه هنايا دار ديكي هذا، ديروا تحقيق معاه. شوف راي اوكار هنايا، راي اوكار. شوف تبعوني تشوفوا يا ربي. في كل دورة قرع 10 بزوج 3 4. فتحوا لنا تحقيق مع هذا اللي دار هذه السينما هذه اللي دايرها، هاي صار العجب هنايا هكذا. الدرك الوطني ربي يحفظكم. هيا صحيتو ميماتي معكم.